السلام عليكم، مساكم الله بالخير، والله يحييكم جميعا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، واللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لفت انتباهي هاشتاج بالترند بالتويتر عنوانه سعودي يجاهر بالكفر، فلما دخلت لقيت مقاطع لواحد من المبتعثين اللي استغفر الله العظيم اللهم عافنا، يعني تجاوز كل الخطوط الحمراء. لكن قبل لا نتكلم عنه خلونا أول شيء نؤكد على كم نقطة. أول نقطة أن هذا ما يمثل إلا نفسه، قطعا وقولا واحدا لا يمثل إلا نفسه، لا يمثل طلابنا المبتعثين اللي نعتز ونتشرف ونفتخر فيهم، ونسأل الله العظيم لهم السداد والتوفيق، ونسأل الله أن يحفظ عليهم دينهم وأن يردهم إلى أهلهم سالمين محققين ما ذهبوا لتحقيقه. النقطة الثانية أنه من ثبت على الإسلام فهو الكسبان، ومن خسر الإسلام فهو الخسران. اللي مثل هذا والله العظيم أنك ترحمه وأنه يكسر الخاطر، لأنك مدرك حجم الخسارة اللي جالس يخسرها. لكن المسكين ما هو مدرك. أنت مدرك حجم الهلاك اللي هو جالس يهلكه، لكن المسكين ما هو مدرك. وأسأل الله أن يدرك قبل أن يدركه الموت. على كل حال طلباته تافهة وكلامه تافه والله ما ينرد عليه. يعني واحد يبغى بار بالسعودية، وواحد جالس يقول بن تيمية ما عنده مكيف وما عنده جوجل وما عنده انترنت وشلون ناخذ بكلامه. يعني كلام تافه، كلام سخيف للغاية، كلام سطحي للغاية. واحد جالس يقول أنا لو جتني بنتي بكرة معها بوي فريند راح أكون مبسوط جدا. ألف مبروك، يا ألف مبروك على هالأشياء الثمينة اللي بعدينك عشانها يا مسكين، استغفر الله العظيم. لكن خلوني أستغل كلامه وأنوه على كم نقطة في غاية الأهمية، أرجو من الله أنها تصل إلى حيث أرجو أن تصل. النقطة الأولى، تذكرون السؤال اللي أنا طرحته اللي فيه التحدي، ولا زال التحدي قائم. وش الشيء أنت اللي طالب بغير الشريعة الإسلامية؟ وش الشيء اللي حرمتك منه الشريعة الإسلامية؟ وش الشيء اللي موجود في العلمانية لا يمكن أننا نحصله في الإسلام؟ وش الشيء اللي تلاقيه في العلمانية يستحق أني أضحي بالشريعة الإسلامية علشانه؟ عطنا شيء ما هو موجود، محروم منه أنت في الإسلام، إلا الملذات والشهوات اللا أخلاقية، إلا الأشياء اللي هو جالس يطالب فيها الآن. وكنت أقول لكم إنهم بالنهاية ما عندهم شيء إلا هذا، لكنهم ما يقدرون يقولونه. الفرق بين هذا وبين اللي جالسين يطالبون بحجج واهية إن هذا صريح وقال اللي عنده وقال طلباته الحقيقية، ترى كلهم مثله. ما فيه. اسأل لي أي واحد يدعي إنه علماني ولا ليبرالي ولا يطالب بغير الشريعة الإسلامية، اسأله ليش طالب بغير الشريعة؟ وش الشيء اللي حرمتك منه الشريعة؟ وش بالنهاية نهاية اللف والدوران، الشيء الوحيد اللي حرمته منه الشريعة الإسلامية الانضباط الأخلاقي. والله ما عنده شيء ثاني، سواء صرح بهذا أو لم يصرح. ما عندك شيء ثاني، عطنا قلنا والله أنا لاقي بالعلمانية كذا وكذا وكذا وكذا، ولا نلاقيه في الإسلام، لذلك يا أخي نبغى العلمانية. ما في. الولد هذا الطالب المبتعث صريح وقال لك ترى هذا هو اللي ناقصني، بار وغير الفريند وشهوات وملذات حيوانية، بس ترى هذا اللي حرمتك منه الشريعة الإسلامية، غيره لا تلف وتدور علينا. ما في شيء ناقصك، بغض النظر عن مقارناتك السخيفة بيننا وبين أوروبا، احنا كلنا نعرف الفرق. يعني لا تجي تقارن لي الوضع الاقتصادي والعسكري والصناعي والطبي والحضاري اللي موجود في أوروبا وتقارنه بنماذج فاشلة من الدول العربية. لا، السؤال واضح، الشريعة الإسلامية وليس الدول العربية. وش الشيء اللي موجود في العلمانية لا يمكن أننا نحصله إذا طبقنا الشريعة الإسلامية؟ اهدنا إلى صراطك، علمنا الطريق الصحيح وينه، نورنا يا متنور، فتح عقولنا المنغلقة اللي ضايعة مفاتيحها ومصديها قفالها، نورنا، يمكن الله يهدينا وينور بصائرنا على ايدك. النقطة الثانية في موضوع الابتعاث، اتمنى، ارجو من الله، ما ابغى اقول اتمنى، ارجو من الله ثم من المسؤولين تطبيق تجربة في غاية الروعة مع ابنائنا المبتعثين، حرصا عليهم وخوفا عليهم ولا شك فيهم، ألا وهي حاجة بسيطة جدا. تدرون شيء؟ أرى أنه من الضروري إلزام الطلاب بتحليل السموم بشكل عشوائي ومفاجئ عبر مختبرات ومستشفيات معتمدة تحددها السفارة في الدولة اللي هم فيها. يروح الطالب
اللي يقع عليه الاختيار بشكل عشوائي، وهذا يجرى للجميع لكن بشكل عشوائي وبشكل مفاجئ، يلزم الطالب بتقديم نتيجة تحليل السموم خلال 48 ساعة من التاريخ اللي تحدده له السفارة. يروح للمختبر ويحلل تحليل السموم عن المخدرات وعن الكحول زي اللي يجرونه العسكر. يلزم فيه جميع بالذات الطلاب اللي عليهم ملاحظات، عشان اللي بهبله يرجع قبل لا تصير له مصيبة هناك، يرجع يداركونها هلا قبل لا تصير له مصيبة هناك، ثم هلا يلومون الجميع على اللي حصل له. هذا الأمر ضروري. أنا من رأيي أنه أمر في غاية الأهمية، ويحفظ الطلاب والطالبات من مخاطر كثيرة. يعني برنامج مثل برنامج الابتعاث برنامج ضخم والمأمول منه كبير وبعيد المدى، وأعتقد أنه برنامج عصري متطور يتطور وتعدل فيه بعض الملاحظات اللي تؤخذ عليه. أعتقد أنه من الضروري أن يضاف قانون للتحليل المفاجئ للطلاب. أنا كنت في أمريكا، ما أتكلم من فراغ، وأعرف كيف الوضع هناك. المخدرات ترى تنباع يعرفون الطلاب الكلام هذا، تنباع بالشوارع وبأرخص الأثمان في بعض الأماكن، بل إن بعض أنواعها في بعض الأماكن شرعية وقانونية ونظامية. يعني صحيح أن الطلاب ما شاء الله يعني الحمد لله رب العالمين، مقارنة بالصالح من الطالح عدد كبير الحمد لله منهم على الأقل يعني مبعد عن نفسه عن الشبهات، لكن اللي يبتلى بطريق مثل هذا لازم يرجع لهله قبل لا يجيب لهله مصيبة أو يجيب لنفسه مصيبة. وأساسا وجوده إذا كان مبتلى، وجوده بين الطلاب المبتعثين الصالحين خطر عليه. وبالنسبة للمبتعثين أرجوكم أرجوكم أرجوكم، ترى في فخ خطير جدا وخداع مظهره، يوحي لكم إنه يتوافق مع اللي أنتم جالسين تشوفونه برا، لكن انتبه تنخدع به. انتبه. تدري من هو؟ المثقفين اللي عندنا أو اللي يسمون مثقفين عندنا، مو هو كلهم لكن عينة منهم تعرفونهم أنتم زين. انتبهوا تعتبرونهم مصدر من مصادر الثقافة أو مصدر من مصادر العلم. شفت هالولد هذا المبتعث اللي جالس يتريق على ابن تيمية؟ تدري منين جاب كلامه هذا؟ ترى جابه من عندنا، ما جابه من أمريكا، ما تعلمه بأمريكا. تدري ان الجامعات بواشنطن تدرس كتب ابن تيمية، تدرسها وتعتبرها من الأشياء الثمينة، من الكنوز اللي ما يتفرط فيها. تحسبني أبالغ؟ تابع السنابات الجاية وتعرف من هو ابن تيمية اللي جالسين يعلمونك عنه غلط. Welcome to the University of Nottingham and the Department of Theology and Religious Studies, and you're watching another video in the series Why Study? With me today I've Dr. John Hoover, who's our expert in Islamic studies, and he's also an expert in the work of Ibn Taymiyyah, and the way in which he approaches texts and so on. He's written a very huge work arguing that the revelation of Islam agrees with reason, so the agreement of revelation and reason. He's talked about Sufism and the spirituality of Islam, and he is well known for his critique of saint worship, shrine worship, or the shrine cult. So he covers all kinds of things, and there are different groups of Muslims and non-Muslims today who have taken interest in his work on any one of these counts and gotten quite into his thought. But he has something to say about a lot of different things. He stands about midway between the beginning of Islam and the present day. He lived in the late 1200s, early 1300s. He died in 1328. So standing at that juncture, halfway between the beginning and the present of the Islamic tradition, and then having captured the interest of so many people today, that makes him a very fascinating figure to study. So, in other words, here is someone who in Islam is as significant in the range of his work as Augustine or Aquinas is in the Christian tradition. Or even more so. I like to say sometimes, you know, if you walk the streets of Cairo, you can find Ibn Taymiyyah's works, or especially the works of his disciple Ibn Qayyim al-Jawziyah,
who writes a bit more poetically and more beautifully. You find them in almost any Islamic bookshop, where you're not going to find Augustine and Aquinas in any bookshop in the UK. Yes, unfortunately. So there's a sense in which Ibn Taymiyyah and Ibn Qayyim al-Jawziyya, his student, are more present in centers like Cairo and. So studying him is not just studying the historical thought in the way that we might study the historical thought of some great thinker in the past. It's actually studying a living force in Islamic understanding today. Yes, studying Ibn Taymiyyah is indeed studying a living force in the Islamic tradition, the present-day Islam. To what extent is Ibn Taymiyyah today? We spoke earlier about him being a living force. Mm-hmm. What would you say is the most salient of his thoughts that is active today? He really believed firmly that the religion of Islam was rational and agreed with reason, and he worked hard to show that. So he's an apologist, and I think that connects very closely with what many modern Muslims, not all modern Muslims, but many modern Muslims are seeking, is a rationalization and an attempt to explain the Quran and the tradition of the Prophet Muhammad in a way which makes sense. He's trying to make that make sense. It's reasonable. Okay. We have tried in this short film to introduce the thought of a great thinker. I hope you found it interesting, and I hope that it has helped you to discover more and whet your appetite to study even more. John, it's been great having you. Thank you. Thank you for watching. And from the Department of Theology and Religious Studies here in the University of Nottingham, goodbye. Well, Ibn Taymiyyah he dies in Damascus, in jail in 1328. And he has been misused during the 20th century by some of the most extremist Islamists. He is quoted, for example, in the 9/11 Commission official report as being the ancestor, the spiritual ancestor of Osama bin Laden. So to work about him is also to go a little bit into a minefield. But then when you read him, you realize that those who have misused him for terrorist purposes only read texts that he wrote to call for the resistance of Syria against the invasion of the Mongols at the end of the 13th century. But they start using those texts that were texts of national resistance against an invader. They use those texts to call for the killing of unjust Muslim rulers. And so if you go to other texts written by Ibn Taymiyyah, you realize that he was the most loyal subject of the Mamluk sultans under whose authority he was living, and who were not better than the Mongols. And you realize that he is caricatured, he is reduced to just a few pages that he wrote against an enemy. And when you look at other texts, which is quite easy because you can access them on internet or on CD-ROMs, or most of his writings have been published, you realize that you have there somebody who is at the same time probably the greatest in later Muslim theologian, and somebody who has a very, very moderate approach to the religion. He is a mufti, which means a religious scholar who has to give opinions about everything, every aspect